السلام عليكم ورمضان كريم. اليوم ان شاء الله غنتشارك معكم بريوات ديال الروز كيكونوا حلوين ساهلين قرمشين، واحد التعليكه كتكون فيهم رائعة. فكيوجدوا بسرعة هاد البريوات. كنحتاجو فقط ربعه ديال الكاوكاو او اللوز محمر ومهرمش على حسب المتوفر، ربعه ديال الروز عادي، والبعض من الفواكه الجافه. من بعد ما كنغسلو الروز مزيان كنديروه يتسلق مع شوية ديال الملحة، معلقه كبيرة ديال الزبدة، جوج حبات ديال الباديان، جوج عويدات ديال القرفه، وقشور ديال الحامض او الليمون، جوج زليف كبار ديال الماء، وزلافه كبيرة ديال الحليب، واحد جوج حبات ديال المسكه حره. من بعد ما كيطيب لينا الروز كنخليوه هو سخون، كنضيفو ليه واحد نصف كاس ديال ماء الزهر وكنخلطوه مزيان، كنخليوه يشربو حتى كيبرد الروز مزيان باش الورقة ديال البسطيله ما تقطعش ملي نكونوا كنعمرو فيها. من بعد ما كيبرد مزيان كنضيفو ليه الكاوكاو او اللوز اللي كنكونوا حمرناه وهرمشناه. انا هنايا درت معاه الزبيب والتمر اللي قطعته طريفات صغار. وضفت ليه واحد 4 المعالق كبار ديال السكر، ممكن تعوضوهم بالسكر ثقيل، وممكن تنقصوا من كمية السكر او ممكن تزيدوه على حسب الاذواق. وكنضيفوا كذلك واحد ساشي ديال سكر زهره البرتقال، فكتعطي واحد لذة رائعة. واحد جوج معلقات كبار ديال القرفه. من بعد ما كنخلطوا المكونات ديالنا كاملين كناخذوا ورقة ديال البسطيله، انا خديت الصغيرة حيدت ليها الجوانب وقسمتها على جوج. صافي كنبداو نوضعوا في الخليط ديالنا، وحنايا كنعاونوا بالصباع ديالنا في الجوانب، وكنعمروا دوك الفراغات اللي كيبقاو خاويين. كنضغطوا على الورقة مزيان باش كلشي الجوانب يعمروا. كنستمروا وكنسدوا بالدقيق والماء. انا هنايا درتهم شوية كبار لان البريوات ديال الروز كيبغيو يكونوا كبار. وراه كيخرجوا واحد الكمية معقولة، انا راه كبرتهم بزاف وخرجوا لي ما يقارب 20 حبه. وحنايا كنعمرو وحنايا كندفعو بصباعنا. كنوضعوهم في الزيت اللي كتكون سخونة والعافية اللي كتكون متوسطه. ممكن تدخلوهم للفرن. انا هاد الكمية اللي غنشارك معكم قليتها، اما انا في الاصل فكندخلهم الفران، وكنبقاو كل شوية كنقلبوهم باش ياخذوا لون موحد وما يجوش كل بريوه فيها لون في شكل، حتى كياخذوا هاد اللون هذا اللي كيكون ذهبي. انا هاد الكمية غنحتفظ بها في ال congélateur، ومني غنحتاجها غادي نجبدها مباشرة نقليها او ندخلها للفران. فهذا هو الشكل النهائي. زينته بالقرفه، سكر ثقيل، وشوية الكاوكاو مهرمش. ممكن ديروهم في العسل. كنتمنى ان الوصفة تنال الاعجاب ديالكم، وما تنساوش الاشتراك في القناة. غير جربوهم البنات راه كيجيو رائعين.